أنا موجود دائما وجاهز لحتى ريحك من هذا الهم. Yolum yok. أنا على طول رح كون معك. Bir çıkmaz. يلي رح تقدر تنسيك خالدة هي أنا وبس. وإذا فكرنا غير هيك اثنيناتنا رح نزعل. معك فرصة واحدة، رح أعتمد عليك هلا. شو بتمنى شوف وش علي رضا وقت اللي سلمان يفتح الصناديق ويشوف الألعاب. علي رضا يومياً 7 المساء على LBCI.